السلام عليكم، كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ صحيتكم على خير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد واكيد مع الجديد. كلشي كيسول على بانطوف واكيد نتوما طلبوا حنا نلبيو. اليوم عندي لكم تشكيله زوينه، تشكيله باثمنه جد مناسبه ديال لي بانطوف، فيها ديال الدراري الصغار وفيها ديال لي فام. وان شاء الله هاد دو جور غيكون عندنا حتى ديال لي زوم، حتى ديال الرجال. احنا شويه نديرو لكم شويه هكا شويه هكا. مرحبا بكم اكيد. شوفوا معايا البنات، غنبدا لكم بلا ديزاين ديال الوليدات الصغارين، وان شاء الله نوريكم كاع لي موديل ونعطيكم لي بوانتور والاثمنه كالعاده. معكم البنات باول ديزاين، هذا الموديل الرائع ديال الوليدات الصغار، متوفر في لي بوانتور الصغار والموين، فيه من 24 ل 29 ومن 30 ل 34. وبالنسبه للثمن 40 درهم، 800 ريال. وكاين هذا الموديل اللي دخل دابا في ديال الوليدات الصغار، وكاين موديل اخر في على حساب البنيتات الصغار. شوفوا معايا، بالنسبه للبنيتات الصغار كاين هاد الزواقه هادي فيها لي بوانتور صغار في هاد اللون. ركزوا معايا، راك نحاول نعطيكم لي ديتاي باش نسهل عليكم لي كوموند ديالكم. شوفوا معايا لي بوانتور اللي متوفرين في هاد الديزاين في هاد لا كولور من 24 ل 29. من 24 ل 29 زواقه زوينه بزاف. والبنات الصغار اكيد راه كتعجبهم ديجا، هادو راه ديسان انيمي. ونوريكم الالوان نفس الزواقه، مي هاد الالوان اللي غنوريكم هاد اللون وهاد اللون، هاد اللوينات متوفرين في لي بانشور موين، يعني من 30 ل 34. شوفوا معايا نفس الثمن 40 درهم. هانتوما نفس الزواقه، غير ركزوا معايا في الالوان. هاد اللون متوفر في لي بانشور الصغارين، وهاد اللون متوفر في لي بانشور موين من 30 ل 34. والثمن نفس الثمن، كيبقاو 40 درهم. وندوز معكم الموديل اخر. شوفوا معايا البنات، كاين حتى هاد الزواقه هادي بالنسبه للبنيتات الصغار. هذه لي بوانتور اللي فيها من 30 ل 35، من 30 ل 35. ولكن ركزوا معايا، شوفوا باش نشرح لكم مزيان. هانتوما نحيد هذا، هانتوما هنا كتلقاو 32 33. شفتوا 32 33. الترقيم ديال هذا الموديل فيه 3 بوانتور، كتلقاو 30 31 نمره، 32 33 نمره، 34 35 نمره. ديجا راه سبق لنا خدمنا بدي ديزاين بهاد الترقيم، بهاد الستيل ديال لي بوانتور. بالنسبه للالوان متوفر في 4 ديال الالوان، فيه هاد لا كولور مارون، وفيه لا كولور نوار بالنسبه لهاد الديزاين، وكاين فيه لا كولور غريز و لا كولور روز. شو متوفر في 4 ديال الالوان. بالنسبه للثمن 40 درهم. ونفس الموديل متوفر في لي بوانتور الكبار بور فام من 36 ل 40. ولكن بالنسبه للي بوانتور الكبار ما عندناش هاد لوكا، يعني كتلقاو نمره وحده. هانتوما هنا غتلقاو 39. شو وهنا مثلا غتلقاو 38، يعني كتلقاو النمره وحده. والالوان نفس الالوان اللي هما الغوز والغري والنوار، وهاد لا كولور طوبي مارون طوبي. بالنسبه لي بوانتور الكبارين الثمن ديالهم 50 درهم، 1000 ريال. وندوز معكم الموديلات اخرين ديال لي فام. ندوز معكم البنات لهاد الزواقه هادي اللي كتجي ستيل تريكوتي، كيعجبوني بزاف هاد لي ستيل في البانطوف، كيجيو انيقين وزوينين في اللبسه. بالنسبه وتا لا فورم ديالها زوينه. بالنسبه لي كولور متوفر هذا الديزاين في 4 ديال الالوان اللي هما لا كولور غريز، لا كولور روز، لا كولور نوار، وكاين هاد لا كولور روج. وكاملين كيف كتشوفوا كتجي داخله فيهم هاد البارتي بلا كولور بلونش. وبالنسبه لي بوانتور هنايا عندنا الترقيم اللي قلت لكم، كتلقاو دو بوانتور في وحده 36 37 36 37 ولا 8 9 ولا 40 41.
بالنسبه للثمن هاد الديزاين كيبقى 50 درهم 1000 ريال. ندوز معكم البنات لديزاين اخر دائما مع لي بانطوف بور فام. شوفوا معايا هاد الموديل زوين بزاف. كنتمنى تكون باينه لكم الزواقه مزيان، مي راه باينه اكثر في لي كولور. هانتوما هنا عندنا لا كولور نوار وكاين لا كولور روز. شو علاش قلت لكم الزواقه غتجيكم باينه اكثر في الالوان؟ سبحان الله، دائما الالوان كيبينوا الزواقات اكثر. هنا عندنا لا كولور جون، كتجي فيها هاد الديزاين هكا بحال شي فاكهه من الفوق محطوطه. وبالنسبه للثمن 50 درهم. لي بوانتور من 36 ل 41، وكيف قلت لكم دوبل بوانتور في نمره وحده 7 8 مع 49 41. والثمن كيف قلت لكم 50 درهم. وندوزو الموديلات اخرين. ندوز معكم لديزاين اخر دائما مع لي بانطوف ديال العيالات ديال لي فام. شوفوا معايا ديزاين اخر، ديزاين زوين بزاف. هذا ديزاين اللي كنوريكم البنات كلهم كوليكسيون جديده، زواقات جدادين وفيهم لوينات زوينين. بحال دابا هاد الديزاين كتلقاو فيه الغوز بالبيج او سيترون بالبيج، وكاين المارون بالبيج والغري فونسي بالغري كلير. شوف 4 الالوان. بالنسبه للثمن 50 درهم. وبالنسبه لي بوانتور كيف قلت لكم دوبل بوانتور، يعني 6 مع 7 الى اخره. وندوز لزواقه اخرى. ندوز معكم البنات لهاد الديزاين هذا دائما مع لي بانطوف ديال الفام. هذا ديزاين تاهو زوين مستيلي حماوق، واللوينات ديالو رائعه. لي بوانتور هذا ما فيش دوبل بوانتور، فيه كل نمره بوحدها. بحال دابا هنا عندنا 38. شو كل رقم على حده. وبالنسبه للالوان متوفر في 4 ديال الالوان. كاين هاد لا كولور روج مشيشه دايره طريبيش كاين فيه لا كولور نوار، وكاين فيه لا كولور روز، روز كلير، روز فاتح، وكاين فيه لا كولور غريز. 4 ديال اللوينات. الثمن 50 درهم. ومازال ما ساليتش، باقي كاين ما يتشاف. ندوز معكم البنات لدي صوندال شتويين. هادو اللي كيجيو هكا ستيل فورور، موديل زوين بزاف. كتجي فيه هاد لاشين اللي هي لا طوندونس، ومتوفر في 3 بوانتور. هذا فيه 6 مع 7 8 مع 49 مع 41. الثمن ديالهم 60 درهم. الالوان فيهم هاد المارون كلير طوبي، وكاين فيهم لا كولور نوار، كاين فيهم لا كولور روز، وكاين فيهم لا كولور غريز. شو لوينات زوينين. وكيف قلت لكم لي بوانتور من 6 ل 41. وبالنسبه للثمن كيبقاو 60 درهم. ندوز معكم البنات ديزاين اخر ديال هاد لي بانطوف ستيل صوندال. شوفوا معايا موديل حتى هو زوين بزاف وكيجي انيق في اللبسه. اكيد كاع لي زارتيكل غتلقاوهم مصورين ملبوسين لا في انستغرام لا في تيك توك، يعني في المواقع ديالنا الاخرين ديال السوشيال ميديا. هنا كنقدم لكم ديزاين، واللي بغات اكيد تشوف لي زارتيكل كيفاش كيجيو ملبوسين ولا هكا متناسقين مع لي ساك مع لي شوسور مع لي باسكيت. راه دائما كنحط لكم تنسيقات زوينه في انستغرام، وان شاء الله مره نبقى نديرها لكم حتى هنا في يوتيوب، علاش لا. شوفوا معايا البنات بالنسبه لهاد الديزاين اللي كنوريكم متوفر في 4 ديال الالوان. غنركز لكم على الغوز هو الاول، حيت فيه غوز كلير وغوز شويه فونسي. شو نوريكم الالوان مع بعضياتها باش تشوفوا الفرق في اللون. هاد الموديل البنات حتى هو فيه دوبل بوانتور، والثمن ديالو 60 درهم. ومن غير هاد دو كولور اللي وريتكم متوفر حتى في لا كولور نوار و في لا كولور غريز. 4 ديال الالوان. وكيف قلت لكم الثمن 60 درهم. وندوزو لديزاينات اخرين ديال لي بانطوف باقي ما ساليناش، باقي كاين ما يتشاف. وان شاء الله غادي يكون بزاف ديال الجديد من هنا لقدام
في لي بانطوف. يعني هذا اول اغيفاج عندنا، وما شاء الله اغيفاج زوين ومتنوع، وباقي ان شاء الله غيكون عندنا دي زوطخ اغيفاج. ندوز معكم البنات كيف قلت لكم موديل اخر ديال لي بانطوف، موديل اكثر من رائع. الثمن ديالو 70 درهم، متوفر في 3 ديال الالوان، لا كولور روج فونسي دم الغزال، لا كولور نوار و لا كولور روز. هاد الموديل فيه لي بوانتور من 6 ل 40 وكل رقم على حده. ما متاكداش واش فيه 41 ولا لا، ولكن كنظن لا، كنظن ما فيهش. ما بانش لي فيه 41 و 39 ما عقلتش، ولكن كنظن كاينه السكينه في من 6 ل 40. ما غاديش ندوخكم من 6 ل 40. واكيد ان شاء الله من تواصلوا معنا في واتساب غنخدموا معكم على لي بوانتور. مرحبا بكم، وندوزو لاخر ديزاين في الكوليكسيون ديالنا ديال اليوم، اللي كنتمنى اكيد تكون عجبتكم وبزاف. ما تبخلوش علينا بلا جيم الى عجبكم الفيديو، ولي كومونتير زوينين كتشجيع منكم لينا. وندوزو لاخر ديزاين كيف قلت لكم، اللي هو هذا الموديل الرائع اللي متوفر في 3 بوانتور فيه لا كولور روج. كتجي هكا ديزاين غيي، هذا راه مخدوم بالسيميلي كويغ البنات شو، وفيه هاد الزواويق هادي كتجي دوبل كولور، الروج بالكري. هاد الموديل متوفر في 3 ديال الالوان، لا كولور روج، لا كولور روز و لا كولور نوار. لي بوانتور من 36 ل 40 والثمن 70 درهم. وهذا غيكون اخر موديل نقدموا لكم في الفيديو ديالنا ديال اليوم. تهلاو لي فريوسكم بزاف بزاف، ونتلاقاو ان شاء الله في اقرب وقت. في اقرب وقت يعني بزاف، غنتلاقاو قريب بزاف ان شاء الله، يا غدا يا بعد غدا. كيف قلت لكم ان شاء الله دائما الجديد. معايا البنات جيت للمحل ولقيت راسي نسيت ما صورت لكم هاد الديزاين، نسيت ما ديتو معايا ليه. هذا تا هو راه ديسپونيبل في المغازان ومتوفر في 3 ديال الالوان من لي بوانتور. بلاتي نعطيكم لي بوانتور اكزاكت. هذا البنات من 36 ل 41 وتا هو دوبل بوانتور، يعني 6 مع 7، 8 مع 49 مع 41، ومتوفر في 3 ديال الالوان. كاين هاد لا كولور غريز، وكاين لا كولور روز و لا كولور نوار، والثمن 50 درهم.